هاي للكل. اليوم الفيديو عمل تجربة أكيد بالسلايم، بس هالمرة نحتاج كيسة وكلوركس. بدنا نشوف إذا حطينا هيدا السلايم مع كلوركس شو بده يصير. شو رأيكم نبلش بالتجربة؟ وقبل ما بلشوا كملوا الفيديو، وقفوا، نزلوا تحت في زر أحمر عليه سبسكرايب أو اشتراك، كبس عليه، فعلوا الجرس، حطوا لايك للفيديو، وبتخلصوا الفيديو حطوا كومنت، ويلا نبدأ. راح احط كمية قليلة تقريبا هيك من الكلوركس، ولما تخلصوا رح تغطوه اوكي هيك، وراح تحطوا السلايم لنشوف شو رح يصير بالسلايم. هو مادة الكلوركس بتأذي كتير الجلد، أنا جبت قش اسنان استعمله، بس لحد هلأ ما بين معي شي، بس حسيت شوي لون السلايم عم بيبهت، سلايم عم يقسى كتير، ومثل ما عم بتلاحظوا هون عم يرجع سلايم ابيض وعم بيروح لونه. حاولت المسه، ملمسه صار قاسي عن جد، خصوصا من الخارج، وعم بصير لونه باهت كتير وابيض مثل ما هون مش شايفين. على الاطراف بلش هون يصير ابيض، يرجع للونه الطبيعي. يعني الكلوركس تنزع السلايم، تنزعه وثم تنزعه. فيكن تجربوا بنفسكن التجربة بالبيت. لايكو جايز. هلا انا عم حاول شوفوا هاي الطبقة للسلايم اللي صارت عليه، عم تشكل طبقة، ومن جوا كمان عم تشكل، وعم بينحل اللون شوي شوي. هيدي كانت تجربتنا لليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم، وان شاء الله تكون عرفت انه الكلوركس بيروح لون سلايم، وزيادة بيجمدوا كتير صراحة. فيني لفوته خصوصا من تحت، ما بعرف. شوفوا انتوا اللون كيف كان، وهلأ كيف صار عن جد. وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، تنسوا اللايك شير كومنت سبسكرايب، وباي. اذا عجبتكم التجربة بدكم مثلها قولوا بالكومنت. باي.